الأسمر يجربوا السبعة. جا هجمية 100% 549,000. خلينا نجرب. السلام عليكم، أنا علي، أنا في الأردن في إجازة، يعني عطلة وهيك، بس والله كل يوم مشغول مع قرايبي وهيك. شكرا هنا. تعرفي في الياباني هنا يعني وردة، اسمك حلو. شكرا ريم، شكرا رغم، شكرا رهف، شكرا إسراء. لا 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 لا، ما بدي ألعب أنا. شوي شوي بدي أحكي مع عمر. استراحة استراحة، لا ترشوا عليه، لا ترشوا عليه. عمر وقف وقف. اسمع، بدي أسوي صوبة ياباني، تسوي معي؟ عن جدي؟ اه ماشي، يلا هسه خلنا نغير وباجي. يلا بستناك في المطبخ، ماشي؟ السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم أصدقائنا ومتابعينا. معكم فاطمة عناني من الأردن، وإذا كنتوا لأول مرة تدخلوا قناتنا، في البطاقة اللي راح تظهر فوق راح تاخذكم على الفيديو التعريفي. 今スープ作ります。じゃあ始めよう。 طبعا ايش اليوم مع عمر؟ طبعا هو بتدرب على الياباني، فهيك لازم يعني نخليه يحاول يحكي ياباني واحنا بنصور فيديوهات. فعمر انا بحكي لك وانت تورجيهم المكونات، ماشي؟ はい。 يعني مثلا هون احنا حنطبخ الاصناف اللي انا بحبها دائما. あ、そばお天ぷら。 ايوه هاي هي. هاي المرة جبت هاي القطعة، هاي بتنحط فيها اودون وصبا، وعندنا هاي الصبا، ماشي؟ هاي زي الاندومي وهيك، بس لا، هاي مصنوعة من الحنطة السوداء. شوفوا كيف هيك رح نعمل. فهم انتم ممكن تاخذوها او تشربوها، تاكلوها قصدي باردة او حامية. احنا ايش رح نعملها باردة لانه الدنيا صيف، انا بحبها اصلا باردة. وبرضو ايش رح نزينها بالنوري. وعشان التغميس رح نعمل خلطة، يعني تغميسة هيك اساسها الداشي. ريحتها غريبة. سمك صغير أو شيء، سمك نوع آخر. سمك ما عمرك شميته؟ هاي ميسو الشيرو. ايوه هاي هي. طبعا هي ممكن تدخل عليها، تحط فيها خضروات وتوفو، بس توفو صعب نجيبه، بس راح احط لها الواكامي. شوفوا الواكامي لما يكون جاف كيف بيكون، ولما نحطه بالمي بيصير لونه اخضر وبيكبر. فخلينا نبلش، ما راح نعطيكم كل خطوات بالضبط لانه هاي المواد يعني نادرا ما تلاقوها بالوطن العربي، بس راح نورجيكم طريقة التقديم وهيك ردة فعلهم لما يذوقوا. صح، مش الشاي. صح، طبعا لان اليابانيين دائما بيشربوا شاي شعير او شاي ياباني على الاكل، فجبت انا معي ايش؟ شاي شعير لانه كثير ممتاز صراحة. احنا جهزناه، حطينا ظرف واحد مع ثلج. وهيك جهزت الطبخة، خلينا نجرب. بس نورجيكم، هو المفروض ايش؟ رز يكون محطوط عليه صويا صوص وعليه تمبورا، خضار هيك مقلية او جمبري وكذا، بس احنا يعني هيك فجأة فما كنا مجهزين المكونات، فحطينا بس سمك، يعني اعتبروها تمبورا. بعدين في عندنا هاي الصوبا زي ما حكيت لكم، زيناها بالنوري. بعدين عندنا الميسو شيرو، حطينا فيها الواكامي مع المعجون الميسو، شاي الشعير، وهون عندنا التغميسة تاعت ايش؟ الصوبا. هم بحطوا عليها بصل اخضر، بس ايش ما عندي انا. المهم يلا عمر، جاهز تجرب؟ جاهز. عمر يجرب الصوبا. شو رايك علي؟ بالك عمر رح يكيف عليه؟ يعجبه ولا لا؟ يعجب. عن جد؟ متأكد. متأكد؟ نوح بدك تاكل مع كويا؟ كويا في الفلبين يعني اخي الكبير، بس اولادي ما بينادوا خالي فبينادوا كويا. اهلين النص، بدك تجرب مع عمر؟ طب نستنى اول شيء عمر يجرب بعدين دورك، ماشي؟ ماشي، تروح سكر الباب. يلا سكر الباب وتعال. شوف عمر، بتاخذ من الصبا، بتغمسها شوي بالصوص وبعدين بتاكلها. يلا. ماشي. بسم الله. بسم الله. طعم مي مع خل. مي وخل؟ هاي مي وخل وسكر وداشي تحت السمك. هم بيحطوا ساكي زي نوع خمر الأرز، بس أكيد ما حنحطه يعني، فحطينا خل، خل عادي. كيف طعمها؟ زاكي عادية، نص نص؟ عادية. عادية؟ مو عادية كثير، عادية شوي. يعني تتوقع الذوق العربي بيتقبلها؟ لا. لا. لا؟ شاي عادي وخلطينه مع شاي أخضر ومي. صاروا ثلاث أنواع ببعض. ما فيش هذا شاي شعير لحاله مع مي، بس هم ما بيحطوا سكر ولا إشي، فهمت علي؟ بيشربوه بارد أو بيشربوه ساخن، بس أنا بحط لك إياه بارد. اقعد اقعد، لا تغلب عشان بدنا نصور. شاطر نوح. ضل ميسو شيرو، شربت الميسو. دائما لما تشرب ميسو شيرو اعملها خلطة هيك بسيطة، لأنه بيكون معجون الميسو بقاع الصحن، فبرجع هيك هيك يعني بتوزع بكل الشوربة. طعم فول خفيف. فول؟ هي أصلا مصنوعة فول الصويا، فإلا ما يكون في تقارب. هاي اليابانيين بيشربوها دائما 3 مرات تقريبا باليوم. كيف الوكامي؟ زي طعم السوشي بس خفيف. يعني عادي بالنسبة لك؟ عادي. طيب يعني اخوي نوعا ما يعني ذوقه اسيوي، فبدنا ناخذ انس اللي نص نص. يلا جهز له طبق اخر وخليه يجرب. جاهز للتجربة انس؟ يلا جرب الميسوشيرو، اشربها. لا لا عادي بتشرب من الصحن. حامضة شوي، نص نص هيك. لا طعمها زي ايش؟ بامية. زاكي ولا مش زاكي؟ زاكي، بس انا حسيتها طعم بامية. بامية؟ لا هذا جيب لنا أجوبة من خارج الصندوق، ما لها دخل بالبامية أتي. طبعا وأتي بالفلبيني الأخت الكبيرة بنادوها أتي، فأولاد أختي بنادوني أتي كالأخت الكبيرة. يلا بسم الله. زاكي عن جد؟ 100% و549,000. والله عجبت أنس زي ما عجبت علي ونوح. لو هي مكمل معناته خلينا نتركه. صحتين وعافية. تيجي على اليابان بدك تشتريها، تروح على المطعم تشتري سوبا؟ خلص ان شاء الله تجي عندي. كم حق وصل؟ 20 ين؟ لا تخاف على سعره، على حسابي. بس بدنا نجيب حدا ذوق عربي تماما. يلا أسامة جاهز؟ إيه، جاهز. بسم الله. مالها؟ فيها طعم سكر. ايوه هي فيها سكر. زاكي مش زاكي؟ لا زاكي كويسة بس لا زاكي. لا تجاملنا، هذا فيديو تجريبي. لا مو زاكي كثير ولا زاكي. عادية يعني؟ وسط الا شوي. عادية. فوق شوي. تحت الوسط. تحت الوسط يعني. ما في زيها شيء بالطبخ العربي صح؟ لا لا ما في. ما في صح؟ طعمها غير. يعني بتكمل الصحن ولا لا؟ لا لا؟ للاسف الشديد. رجع رجع طبخي. يلا الميسوشيرو. تمام. لا طعمها كويس عن جد؟ فيها طعم زي شوربة الشعرية. عن جد؟ العربية. متأكد؟ شوي زي طعم العدس. والله؟ غريب. ممكن لانها من يعني من بقوليات فإلا ما يكون. صح؟ لا هذا وكامي، اعشاب بحرية زي الطحالب. زاكي يعني. زاكي يعني مقبولة. ممكن. ولا احنا عديناك؟ لا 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 انا لما بدي يعني بحكي. ايوه عن جد يعني بدون مجاملات. ايوه خلي الفيديو عن جد تجريبي. لا هاي زاكي يعني عادي، احسن من هاي يعني. احسن هذيك. ايوه. في شيء عجبني، في شيء ما عجبني فيه. زاكي. زاكي؟ له طعمين. ايوه طعمين. نكهتين يعني. ايوه. عادي. مالح. يعني عادي تقدر تشربه؟ بقدر اشربه. يعني مقبول. مقبول. صح، هسه تذكرت انه بس ما عنده طعم. ما عنده طعم بضلك تاكل منه؟ شو مالها بالمرة يعني؟ ما شو اسمه؟ في ناس يمكن يعجبهم او انا ما عجبني. بالمرة؟ بالمرة. يوسف؟ عجبني. عجبك؟ والله يوسف معك ومعك، يعني بالمرة ما عجبتك؟ لا لا بالمرة. مش زاكي. اما يوسف عجبته صح؟ صحتين، كمل صحنك يوسف. وهيك وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله استفدتوا واستمتعتوا. ولا تنسوا share subscribe. وشو بدكم للفيديو الجاي؟ جانكن بوي. الألعاب اليابانية ولا الأدوات اليابانية الغريبة؟ سلامة.